عليكم البنات، كي دايرين؟ صباح الخير. انا هنايا بديت النهار نيشان، بديت كنخدم واحد الخدمه كانت عندي معطله هنايا. جمعت البيت شويه، مازال كنخدم ونمشي نجمع، نخدم ونمشي نجمع. بعدا سمحوا لي على الروطار اللي ما بقيتش كنبان في يوتيوب، لان كنت تقولوا كنت في عطله. ريحت راسي من كل شيء، من يوتيوب، من الخدمه، من العالم. ارتاحيت ورجعت لكم وبقوه. هنايا جمعت البيت، مشيت صايبت رجيلاتي في حمريه. هذه اكيد غادي يكونوا عارفينها الناس ديال مكناس، عندي دريس في الصالون. لان من بعد البحر الرجلين كيتكرفصوا مزيان، كيبقى فيهم ما يتشاف. مشيت عند الدريس وصايبت بيديكير مانيكير. وهنايا كنصبغ ضفيراتي بالاحمر، اللون المفضل ديالي. الناس اللي قرابين راه كيعرفوا بلي الغوج هو اكثر حاجه انا كنديرها في يدي ورجلي. هنا كنت ارتاحيت، صوبت لي واحد البيديكير غزال مع مساج، نساتني في العيا وما يجي منه. هادشي اللي كاين دابا. المهم هنايا كتصبغ لي ضفاري، ومازال النهار طويل معانا، حيت انا اليوم فقت باش نفشش راسي. هادشي اللي كاين. فاشي عمركم سمعتوا شي واحد فايق حل عينيه باغي يفشش راسو؟ هي انا. من بعد التماره والصفر وجري جري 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 من لهنا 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 لهنا، بنادم ما فيها باس يدور بحالته، وندورو بداكشي اللي خسر. الفيديو جاي ان شاء الله يمكن غادي نديكم معايا فاش نكون كنصايب سواء كيراتين او سواء بروتين. غنشوف شنو غادي ندير وغنديكم معايا باش تشوفوا الطريقه وتشوفوا النتيجه كي غادي دير تخرج. وبيان سور عندي دريس بدون منازع، لان خدمته واعره. هذا راه ماشي اشهار، حيت هو اصلا ما عندوش القناه ديالي باش غادي يعرفني كندير له الاشهار ولا لا. المهم هنايا ساليت، جالسه كنتسنى ضفيراتي ينشفوا، الرجيلات نقيقين رجعوا كي كانوا حميمرين. هنا رجعت للدار، لقيت ماما صايبات الكسكسو. ما نقولكمش واحد الجوع كان فيا، كنت كنقول فوقاش نوصل للدار. هنايا الريحه انا بعدا شميتها من باب ديال العماره. جا كسكسو روعه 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 روعه. الكسكسو د ماما انا لا يعلى عليه ولا يخطى عليكم مواتكم كاملين. صافي بدلنا حويجاتنا، لبست لبنيتي وشدينا الطريق. هنايا غادي نمشيو للافران نكملوا النهار تما. لان كان الصهد بزاف في مكناس، وانا ما تنقدرش على الصهد وكيغلبني بزاف بزاف. دايره كي الدجاج البلدي دغيا كيلوى. ديما ندير هادشي مع الله. دوزت بنتي لواحد البارك في الطريق باش نشربوا قهوه، ودوزتها هي تلعب. هنايا جالسين كنضربوا انا وياه على السبره ديالي. هي كتقول لي انا نحيدها، نقولها ما تحيديهاش. فانت كونت دارت اللي في راسها وحيداتها. عجبتها الزليقه، لقات البنات. مهم عجبها الجو، عجبها لومبيونس. خرجتها من الدار والحيوط. الوليدات الصغار كيخصهم ضروري التغيير. هنايا ها هي عجبها الحال ناشطه. هنا مشينا هنا في بوفكران. وتحيه للناس بوفكران، وتحيه للناس الحاجب وناس افران وناس ازرو وكاع ناس الاطلس. الله الوطن الملك. اكيد عارفيني هاد البلاصه فين غادي نكون دابا. انا اكيد في الدخله ديال الحاجب. الجو ما حد داك تتبعد، ما حد يعني كنبعدو على مكناس وكنزيدو نقربوا من ازرو وافران وهذا، والجو كيزيد يبرد. هنا سبحان الله بحال تقولي حنا في دوله وهما في دوله، مع انه المسافه متقاربه بزاف. وطبيعتنا غزاله، طبيعتنا لا يعلى عليها. يلا بانوا يا ناس الحاجب عندي، بانوا بانوا بانوا، ديروا اللايكات وقولوا لنا شنو سميت البليصات اللي عندكم زوينين باش نمشيو لهم ونعرفوهم. وهنايا وصلنا الافران، فرشنا في الارض وجالسه طلقه نشر رجيلاتي كي تيقولوا.
ولهيه بنتي كتلعب مع واحد الوليد صغيور، لقاتو تما جالسين حتى هو مع عائلته، ها هي جالسه كتلعب وناشطين فرحانين. وما نقول لكمش واحد يعني الجو بارد، جالسين مرتاحين. وفين ما مشيت كنخدم ها هو التليفون الثاني محطوط حتى هو، راني جالسه حديته مغزل. والوليدات فرحانين. احسن حاجه هي فاش كتشوفي الوليدات فرحانين وناشطين وهنا طلقه الموسيقى شويه وفرحانه براسي. هذا هو المتنفس الوحيد بالنسبه للناس نكناس وفاس يعني لا بغينا نهربوا من الصهد ما عندناش البديل، كاين غير هاد النواحي ديال الافران، ازروس، فرو. وبيان سور ما نساوش حب الملوك. حب الملوك ان هي شتو عيني تزغلو، انا نوقف في الطوموبيل وقفو نشري حب الملوك. جالسه كنشري شي شويه وانا نشوف واحد جوج ديال القلاق شادين الميزان في واحد الدار، واحد المنظر فيهم حتى هو زوين. تصورنا مع اللقاليق. وهنايا مشينا لواحد ما عرفتش شنو سميت ديك البلاصه، المهم مشات لي السميه ديالها وزكورو يمكن، ولا شي سمحوا لي الا غلطت في السميه، او زكورو ولا ازكور ولا المهم شي حاجه بحال هكا. فيها القريدات، فيها الخيل، فيها داكشي تراديسيونيل. هنايا ركبت على الخيل ودرتها في يد الله. كنقول في اي لحظه هو غادي يكركبني، ما الحمد لله دازت بسلام. هنا صافي تصاحبت انا وياه وتفاهمنا و... يعني صافي شدينا السيستم انا وياه، والركبه فيه واعره الصراحه. هنا جالسه كنشطلو شي شويه زعما كنرغب الله يرحم الوالدين، عندك تمشي دير شي حركه تقلبني. واعره هاد البلاصه يعني، واخا نمشيو فين ما مشينا كتبقى عندها واحد لو شارم بوحديتها. وهذا هو الفيديو، كنتمنى ان الفيديو ديالي نال الاعجاب ديالكم، ديتكم معايا البلايص اللي مشيت لها. خليو لي تعليقاتكم والفيديوهات اللي تبغيوني ندير لكم، والفيديو الجاي ان شاء الله. وبسلامه عليكم.